في هذا الفيديو غادي نحطوا النقاط على الحروف ونفضحوا هذا المرض اللي سميتو الغيرة من المغرب، واللي ولات هستيريا جماعية عند اللي ما عندهمش اصل يرجعوا ليه. الحقيقة المرة هي أن المغرب ماشي مجرد جار أو منافس، المغرب هو عقدة نقص أزلية لكل واحد كيحاول يصنع تاريخ من والو. ملي كتشوف دولة إمبراطورية ضاربة في عروق الأرض لقرون وطايرة في سماء النجاحات اليوم، طبيعي تشوف الأقزام كينقزوا باش يوصلوا لركبة المملكة الشريفة. هذه هي ضريبة الاستثناء المغربي، ديك التحليقة اللي دارها المغرب وخلى الحاقدين كيغرقوا في الحقد والسم ديالهم. وزيادة على هادشي جاو الانتصارات الدبلوماسية اللي نزلت عليهم بحال الصاعقة، ملي كتشوف قنصلية العالم كتحل في العيون والداخلة، واعترافات القوى العظمى بمغربية الصحراء كتوالي وحدة ورا وحدة، كتعرف علاش الكيان الوهمي وصناعة غادين وكيهبالوا. المغرب سد هاد الملف بالكانة والمانا، وفرض السيادة ديالو بالأفعال ماشي بالهضرة، وخلاهم هما غارقين في بيانات التنديد والبكاء على الأطلال، بينما هما مشغولين كيسرقوا الزليج والقفل.